السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم إخواني أخواتي في فيديو جديد. في هذا الفيديو سنتعرف على أمر خطير يحدث لك وأنت تتصفح المواقع الإباحية وأنت لا تعلم بذلك، أو يمكن القول أن تتصفح جميع المواقع. لماذا ركزت لكم على المواقع الإباحية؟ لأن المواقع الإباحية هي الأكثر زيارة في الدول العربية أحباب في الله، وهي الأكثر عرضة للاختراق. فلهذا أحباب في الله تابعوا معي الفيديو جيدا إلى الأخير، كما أنني سأقدم لكم إن شاء الله الحل في آخر هذا الفيديو. فكل ما عليكم هو أن تتابعوا معي الفيديو لحظة بلحظة إن شاء الله لتفهموا الحل لهذه المشكلة. لكن قبل أن نمر إلى شرح موضوعنا لهذا اليوم، فإن كانت أول زيارة لك للقناة فأدعوك للاشتراك في القناة، وكذلك لا تنسى تفعيل زر الجرس، ولا تنسى كذلك الضغط على زر لايك ووضع تعليق تحفيزي أسفل هذا الفيديو. والآن أحباب في الله سنمر لشرح موضوعنا لهذا اليوم، ولكن بعد هذا الفاصل القصير فابقوا معنا. مرحبا بكم إخواني أخواتي من جديد. فأغلبنا أو معظمنا كما قلت لكم في بداية الفيديو يقوم بتصفح المواقع الإباحية للأسف، ولكن الشيء الخطير الذي لا يعلمه أو لا نعلمه جميعا هو أنه عند الدخول لمثل هذه المواقع فأغلبنا معرضون للاختراق، لأن مثل هذه المواقع أحباب في الله فهي مستهدفة من قبل الهاكرز أو المخترقون إن كان القول بذلك، لأنهم يستهدفون مثل هذه المواقع بكثرة، بحيث يقومون باختراق بياناتك أو هاتفك إن أمكن القول، ويقومون بفتح الكاميرا الخاصة بك وأنت لا تعلم بذلك. فستقول لي لماذا الهاكرز يستهدفون أو مثل هذه المواقع؟ فأقول لك أخي أختي الجواب بسيط، لأن مثل هذه المواقع أصبحت أكثر زيارة خصوصا من الدول العربية للأسف. فلهذا أخي أختي دائما وأنت تتصفح مثل هذه المواقع أو جميع المواقع، كما قلت لكم في بداية الفيديو يجب عليك أن تحمي كاميرا هاتفك. فمثلا عندما تقوم بالدخول لهذه المواقع يقوم الهاكرز باختراق بياناتك ويفتحون كاميرا هاتفك ويأخذون صور لك وأنت لا تدري بذلك. فلهذا أنصحك أخي أختي دائما عندما تقوم بالدخول لمثل هذه المواقع أن تقوم بحماية كاميرا هاتفك قبل الولوج لمثل هذه المواقع. فستقول لي كيف أحمي كاميرا هاتفي يا أخي؟ فسأقول لك الجواب بسيط، فتابع معي الفيديو للأخير إن شاء الله وسأريك الحل. فكل ما عليك هو أن تقوم بتحميل الرابط الذي ستجده أسفل هذا الفيديو، وتابع معي الفيديو إن شاء الله. فبعد تحميل التطبيق فأول شيء تقوم به هو الدخول إليه، ستجدون رابطه أسفل هذا الفيديو كما تلاحظون. هذا هو التطبيق. أولا سنقوم بالتجربة على الكاميرا قبل أن نقوم بفتح هذا التطبيق. سنقوم بالدخول إلى الكاميرا كما تلاحظون. الكاميرا تشتغل معنا أحباب في الله كما تلاحظون 100%، ولكن عند الدخول للتطبيق ونقوم بتفعيله ننتظر قليلا حتى يفتح معنا التطبيق. فكما تلاحظون أحباب في الله فواجهة التطبيق على هذا الشكل. هنا في هذه الخانة يقول لك التطبيق إذا أردت إغلاق كاميرا هاتفك لوقت محدد. هنا إذا أردت تريد إغلاقها بشكل عام. هنا إذا أردت إغلاقها في أحد المواقع، وهذه يتطلب منك النسخة المدفوعة. فما يهمنا أحباب الله هي هذه الواجهة. كل ما عليك هو أن تضغط على بلوك كاميرا كما يظهر أمامكم هنا حتى تظهر لك هنا بلوك. كما تلاحظون أحباب الله قد تحولت إلى بلوك. والآن سنقوم بالرجوع إلى تطبيق الكاميرا ونقوم بفتحه. كما تلاحظون أحباب الله camera has been disabled because of security policies. هنا يقول لي بأن الكاميرا محمية كما تلاحظون. حتى لو أراد المخترقون أو الهاكرز اختراق الكاميرا الخاصة بك وأن تتصفح المواقع لن يقدروا عليك.
فهذا هو الحل أحباب في الله. فالحل جد بسيط. تقوم بتحميل التطبيق الذي ستجده أسفل هذا الفيديو وتقوم بالدخول ليه. الآن سنقوم بعمل unblocked هنا ونقوم بالرجوع إلى الكاميرا. ستلاحظون أن الكاميرا تشتغل بنجاح كما يظهر أمامكم أحباب في الله. سنقوم مرة أخرى بالرجوع إلى التطبيق ونعمل بلوكود للكاميرا ونقوم بتشغيلها مرة أخرى. لن تشتغل معنا أحباب في الله. فهذا هو الحل أحباب في الله. الحل جد بسيط. ستجدون رابط التطبيق هذا أسفل ستجدون رابط التطبيق هذا أسفل الفيديو إن شاء الله. فلهذا أحباب في الله أنصحكم بحماية كاميرا هاتفكم، خصوصا وأنت تتصفح المواقع بكثرة. كان هذا هو شرحنا لهذا اليوم. أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم. لا تبخلوا عنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة، وكذلك لا تنسى تفعيل زر الجرس والضغط على زر